ممكن تعرفنا بالاسم ديالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السيد ابراهيم دنيا، معلم السياقه بمدينة الرباط. فعلا كجواب على سؤالكم السيد استاذي، حصل لي الشرف فعلا انني كنت من محظوظ انني علمت او دازوا على يديا طبعا في تكوين السياقه السيدة صاحبه السمو الملكي الاميرة الجليلة لاله سلمى، السيدة لاله سلمى، السيد رئيس الحكومة السيد الجليل السي عبد الاله بن كيران، السيد المرحوم الله يولي برحمة الله الوزير السابق السيد عبد الله باها، السيدة الوزيرة السابقة السيدة ياسمينه بادو وزيره الصحة السابقة طبعا. نعم، انا بغيت نعرف وكل المواطنين يتسولوا. الساعة اللي كانت تدرب الاميرة الجليلة لاله سلمى، ممكن كيفاش التعامل وكيفاش يعني ممكن توصف لنا ديك اللحظات؟ وحقيقة الوقت فاش تعلموا عندي هاد المجموعة ديال الناس، طبعا كانوا ناس عاديين وما كناش كنعرفوا بان غادي يوصلوا واحد النهار مثلا لهاد السلطات. طبعا كانوا ناس عاديين، ناس الحمد لله ابناء الشعب، ناس الحمد لله التواضع الحمد لله، والشرف لنا مرة اخرى اننا هاد الناس هادو فعلا كنا واحد النهار قراب منهم او هما قراب منا فعلا. تنحييك. والان المحل عندك في العكاري. نعم تمام. العكاري تمام. هذا شرف لنا نلتقي بك استاذ دنيا. شكرا. وما شاء الله عليك ومزيد من العطاء، وكما السنة الماضية اختارتك جمعية الموحدين كالسائق المثالي في مدينة الرباط. تنتمنى لك مزيد وطول العمر ان شاء الله. شكرا استاذي، شكرا بزاف على هذا طبعا الاستجواب، وكنتمناو طبعا التوفيق استاذ لكم مسيرتكم والله يوفقكم استاذ. شكرا.